اليومين اللي فاتوا كلنا متابعين ايه اللي بيحصل حوالينا في المنطقه. في اوقات عادي انك تبقى مش عارف ايه اللي بيحصل وفاهم ايه اللي بيحصل حوالينا، بس في اوقات زي اللي احنا فيها دلوقتي تكلفه انك ما تبقاش عارف. واحد هتبقى خايف قوي او مضغوط قوي من جواك، وتاني مش عارف تاخد ايه القرار اللي يناسبك. النهارده 15 يونيو 2025، حلقه جديده من بيج نيوز بيج موف، بس النهارده الحلقه مختلفه شويه. النهارده هيكون معانا عمرو الالفي واحمد حفناوي. النص الاولاني مع عمرو الالفي هيشرح لنا من وجهه نظره ايه اللي بيحصل وازاي نتعامل مع الاحداث ديت، وبعد كده احمد حفناوي هيشرح لنا برضو التحليل التقني او التكنيكال بيقول ايه. عمرو شكرا انت معانا النهارده. عمرو قول لنا كده ايه اللي حصل وشايف الامور ازاي. بدايه كده ناخد خطوه واحده بس سريعه وقصيره كده، ان احنا في الويك اند اللي كان بيحصل في الويك اند كان في الفتره اللي فاتت مفاوضات ما بين ايران وامريكا على البرنامج النووي بتاع ايران، ولكن فجاه بدون مقدمات حصل ان اسرائيل هجمت على ايران وحصل ضرب، وايران ردت في الويك اند برضو على بهجمات في اسرائيل. طبعا ده ببساطه جدا ده بيزود المخاطر الجيوسياسيه في المنطقه، ده المنطقه اللي هي منطقه الشرق الاوسط، ده بصفه خاصه، ولكن بصفه عامه ده بيزود المخاطر العالميا كمان. ليه؟ لان ده مرتبط بالبترول. طبعا احنا بنتكلم هنا على مضيق هرمز مثلا بيعدي منه شحنات البترول بصوره كبيره، فده ممكن ياثر بالسلب طبعا على الامدادات بتاعه البترول، وده بيأثر كمان على رفع اسعار البترول. فبشكل عام كان في مفاوضات ما بين امريكا وايران ليها علاقه بالبرنامج النووي، والناس كانت من الحاجات اللي كان ترامب بيوعد بيها ان هو في عصره هيبقى عصر ما فيش حروب، وبالعكس كل حاجه تبقى بالتفاوض، وهيتاكد ان كل حاجه ماشيه في ناحيه ان هي تبقى كويسه للبيزنس او لاداره الاعمال كده. وفجاه واحده اللي حصل في خلال الكام يوم اللي فاتوا هو ده مؤشر ان تعثر المفاوضات بشكل عام. طيب انت قلت تاثيره الاولاني كان على سعر البترول او اللي بيحصل، شايف ايه تاني او شايف ايه اللي هيحصل في البترول؟ البترول طبعا هو ارتفع الفتره اللي فاتت، اليومين اللي فاتوا دولت بحوالي 7-8%، ممكن دلوقتي يعتبر من بدايه السنه يعتبر مستقر، ولكن طبعا ارتفع من الستينات اللي دخل على السبعينات. لو خدنا كمثال باللي حصل وقت ما كان في ازمه برضو عالميه وبتخص المنطقه نوعا ما، اللي هو حرب روسيا على اوكرانيا، وده كان فبراير 2022. بنتكلم ان البترول بعديها ابتدى يرتفع ووصل لحوالي فوق ال 80 و90 دولار للبرميل الواحد، وعدى كمان ال 100 دولار. في توقعات عالميا طبعا دلوقتي بيقول الموضوع لو استمر في اللي احنا فيه دلوقتي ممكن البترول يوصل ل 130 دولار، ده اعتقد كان جي بي مورجان بتوقع حاجه زي كده. لكن لو بنتكلم على مهم جدا ان احدد الاول اللي بيحصل دوت فترته قد ايه، ممكن يستمر لفتره قد ايه، وحجم التاثير بتاعه. فبالتالي لو احنا اتكلمنا ان الموضوع ده ممكن يستمر لمده اسابيع، لان احنا لقينا من جانب الاسرائيلي قالوا ان احنا مكملين لمده اسابيع على الاقل، فده ممكن يخلي البترول يرتفع يعدي ال 80 دولار مستريح. لان احنا عندنا الويك اند طبعا التداولات قفلت، ولكن مع فتح الاسبوع الجديد ان شاء الله ممكن نلاقي البترول يعدي ال 80 دولار. فانت بتقول الحاجتين اللي هيأثروا على تأثير او حجم التأثير هو المده اللي هيفضل فيها التوترات الجيوسياسيه ديت، ومدى او مدى كبر هل هو الازمه نفسها هتفضل توصل لفين من هناك لبعيد ولا في تطورات وفي بلاد تانية هتخش في القصه دي. بالظبط كده. طيب انت دلوقتي اعتقد زي ما كنا دايما بنقول بوليس التامين بتاعتك هي الذهب لما الدنيا بتبوظ سعره بيزيد، الذهب لما الدنيا بتتحسن سعره بيقل. ايه اللي حصل في الذهب اليومين اللي فاتوا؟ الذهب طبعا ارتفع برضو الفتره اللي فاتت، ويعني كان اوريدي كان حوالي 3300 دولار، وصل ل 3400. وفي توقعات ان ممكن على نهايه السنه لو استمرت المشاكل الجيوسياسيه دي في المنطقه وفي العالم انه ممكن يوصل ل 4000 دولار. اعتقد عمرو برضو مهم قوي الناس تبقى عارفه ان الذهب من الحاجات اللي هو بيسموها كوموديتي عالميه، صح؟ بالظبط. فدايما الناس بتبص عليها كسعر العالمي بتاعها قد ايه، والذهب كان وصل لاعلى او بيوصل لاعلى درجاته، ولو الدنيا كملت لو الحرب كبرت وطولت فالمتوقع ان هو يفضل الذهب ثمنه يزيد. وزي ما بنقول دايما هو مهم قوي ان انت تبقى عندك جزء من محفظتك من 5 ل 15% بالظبط كده في الذهب، وتبقى عارف وانت معاك الذهب ده ما تقعدش بقى تقعد تتابع اسعاره كل يوم. الدنيا باظت هو الذهب سعره بيزيد، الدنيا اتحسنت سعره هيقل يعني يعتبر تاني. هو ملاذ الامن. وفي وجهه نظر تانية هو الذهب زي ما هو، ولكن اللي بيحصل قلق، بيحصل ان العملات بتنخفض. وشفنا حتى بالرغم ان امريكا مش مرتبطه قوي بالموضوع دوت، لكن هنلاقي الدولار انخفض عالميا قصاد العملات الاخرى. فمعنى ان الدولار ينخفض كقيمه معنى كده ان سعره لتسعيره او تسعير الذهب بقى بالدولار بيرتفع نتيجه انخفاض قيمه الدولار. اوكي، شايف ازاي ده تاثيره ازاي على الشركات هنا في مصر؟ قبل ما نتكلم على الشركات نتكلم على السوق ككل. هو اللي بيحصل ايه لما يحصل حاجه زي كده، مش بس السوق المصري ولكن سوق المنطقه كلها. طبعا هو كده في مخاطر جيوسياسيه ارتفعت عن اللي كانت عليه قبل الويك اند.
ده معناه ان علاوه المخاطر. يعني ايه علاوه المخاطر؟ دلوقتي انا كمستثمر كنت بستثمر في السوق ومحتاج مثلا عائد فوق العائد الخالي المخاطر. ليتس سي ان هو لو انا باخد من الفايده من البنك مثلا ليتس سي 10% او 15%، انا عايز فوقيها مثلا 5%. دلوقتي المخاطر زادت، فعشان يعوضني عن المخاطر باستثماري في السوق انا محتاج اكتر من 5% فوق العائد ده، فاقول عايز 10% مثلا. فمعنى كده ان علاوه المخاطر ارتفعت، فبالتالي انا عايز السعر او العائد اللي هيجي لي قصاد المخاطر اللي هاخدها دي يرتفع. فعشان العائد ده يرتفع، انا عشان اعرف اخد عائد اعلى لازم سعر الاسهم ينخفض. فلما السعر ينخفض ده يديني ضمنيا عائد اعلى. بمعنى اخر، لو انا كنت شايف السهم بيساوي ليتس سي 120 جنيه والسهم في السوق ب 100 جنيه، ده يعتبر عائد انا متوقعه 20%. لو المخاطر زادت عايز عائد اعلى من 20%، فلازم السهم ينزل تحت ال 100 عشان اعمل عائد اعلى من عمرو 120. ممكن احاول اشرح اللي انت قلته بطريقه تانية، ومش هكون بعيد الكلام عشان الناس ما بتحبش ان اعيد الكلام. اعتقد جزء كبير جدا من التقييم انك بتبص على توقعاتك الشركه دي هتجيب فلوس قد ايه. ومبدا مهم جدا بالنسبه لنا ان 1000 جنيه النهارده تسوى اكتر من 1000 جنيه كمان سنه، صح؟ فلما انت تقول ان ال 1000 جنيه ده كمان سنه، كل ما المخاطر تزيد كل ما ال 1000 جنيه اللي هتجيلك كمان سنه بتقل. وانت في الاخر قيمه الشركه هو مجموع كل الفلوس اللي جايه في اللي جاي المستقبل. بالظبط. فلما المخاطر تزيد الفلوس اللي في المستقبل قيمتها النهارده تقل، فيؤدي الى تخفيض في قيمه الشركات بالظبط، يعني ده يعتبر اعاده تسعير للمخاطر في اسعار الاسهم بصفه عامه. اللي بتعكس المخاطر اللي موجوده دلوقتي. بالظبط. وبرضه تختلف من سوق للتاني. يعني احنا عندنا في السوق المصري يمكن المؤشر انخفض في بدايه الجلسه 7%، بعد كده قفل على انخفاض 5% فقط. يعني خلال الجلسه حصل تعافي. اسواق اخرى في المنطقه زي قطر نزلت حوالي 3%، السعوديه بنتكلم على 1% وشويه، الامارات قافلين النهارده. ولكن الغريب حتى تلاقي السوق الاسرائيلي اللي بيحصل فيه مشاكل هو يعتبر لغايه تسجيل الحلقه دلوقتي هو مرتفع، بالرغم ان هو انخفض في بدايه الجلسه. هو اعتقد ده اهم حاجه عمرو دايما بتتكلم عليها ونحب نفكر بيها الناس، ان هو المستثمر اللي بيعمل فلوس هو المستثمر اللي بيعرف يتحكم في مشاعره، اللي هو وقت لما الناس كلها تخاف بيعرف يحكم عقله. ولا هو بيطمع لما الدنيا بتطلع، ولا هو بيتوتر وبيبانك لما الدنيا بتنزل. هل انت شايف الناس المفروض تبانك دلوقتي؟ لا بالعكس، انا شايف ان هو لو انا مستثمر طويل الاجل، وبالتعريف هو المستثمر المفروض يكون طويل الاجل. لو انا اوريدي من يومين كنت بشتري الاسهم اللي انا بشتريها بسعر معين، والنهارده لقيت الاسهم دي ارخص، نظريا كده لو انا شايف ان الشركات دي بناء على المعطيات اللي انا كنت واخدها في اعتباري، كنت بشتري السهم ليتس سي ب 100 جنيه والنهارده بقى مثلا ب 90 جنيه، انا المفروض اشتري اكتر، مش اشتري اقل او اخاف او ابيع اللي انا اشتريته. لان المشكله بس الحاجه بتحصل ايه، ان انا المعطيات على الماكرو او الحاجات الاقتصاديه عامه او السياسيه بتؤثر على رؤيه المستثمرين للاسهم، لكل اسهم على حده. لكن انا في الاخر انا مش بشتري السوق ككل. يعني النهارده لو انا بتكلم على السوق ككل، السوق كله منخفض، ولكن في اسهم حتى لو عددها قليل جدا ممكن تلاقيها مرتفعه، او في تفاوت في اداء الاسهم النهارده. فبالتالي انا بشوف ايه الاسهم اللي انا مستثمر فيها او اللي انا كنت بفكر استثمر فيها وشايف فيها قيمه، وابتدي اشتري الاسهم ديت لو حصل فيها انخفاضات كانه ديسكاونت. طب يعني صلحني لو انا غلطان يا عمرو، في كذا نوع من المستثمرين في الاسواق اللي زي في عامه. في منهم المستثمر الاجنبي. المستثمر الاجنبي مثلا ده بيبص على السوق بشكل عام ويبص على المنطقه بشكل عام. اول ما بيحصل فيه توترات جيوسياسيه على طول هو مش فارق معاه الشركه دي كويسه ولا مش كويسه، انا هخرج بسرعه عشان انا ما ينفعش اكون بستثمر في مناطق فيها توترات جيوسياسيه. فبالتالي بيدي فرصه ان في شركات ممكن تتاخد في الرجلين، تنزل في قيمتها، بس هي في الحقيقه هي لسه تساوي اكتر من كده. بالظبط، بيسمي بالانجليزي ماركت سيل اوف او بيع مفاجئ، ان هو بيبقى بيتخلص من الاسهم مش عشان حاجه مشكله في الشركات نفسها، ولكن هو عشان الوضع بصفه عامه في المنطقه في مشكله، فبالتالي بيخرج بغض النظر عن قيمه الشركات. طب عمرو اخر سؤال، تفتكر ايه ال القطاعات اللي ممكن او الشركات اللي ممكن تستفيد من حاجه زي كده، وايه القطاعات اللي ممكن تتضرر بشكل اكتر من الموضوع دوت؟ ناخدها من حته الماكرو برضو. دلوقتي احنا سعر البترول بيرتفع، ممكن يكمل ارتفاع الفتره الجايه. ده معناه بالنسبه لمصر ان ممكن يبقى في ارتفاع لاسعار البترول او اسعار البنزين اعلى من المتوقع. احنا عارفين ان الحكومه المصريه بتعمل الغاء للدعم تدريجي، ولكن لما يرتفع سعر البترول بصوره كبيره مفاجاه زي كده ممكن يبقى الغاء الدعم يبقى بصوره مور اجريسيف، وده يخلي لنا اسعار البنزين ترتفع، وبالتالي ممكن التضخم يكون اعلى من اللي احنا كنا متوقعينه قبل كده. مش معنى كده يوصل لل 30% تاني، ولكن اعلى من التوقعات اللي احنا
كنا شايفينها قبل كده. فمعنى ان التضخم ممكن يرتفع، ده كده انا عايز اشتري في اسهم يكون فيها استفاده من ارتفاع التضخم، زي مثلا القطاع الاستهلاكي على سبيل المثال اللي بيعرف يمرر التكلفه الزياده دي للمنتج النهائي. بنتكلم عن ارتفاع اسعار البترول، ففي بعض الشركات والقطاعات البتروكيماويات اللي بتسعر منتجاتها على سعر البترول ممكن تستفيد حتى على المدى القصير. ولكن من ناحيه ثانيه الشركات اللي بتستورد او بيدخل البترول كجزء من التكلفه او جزء من التكلفه بتاعه انتاجها، ده تكلفتها هتزيد، فبالتالي هوامش الربحيه هتقل. زي مثلا الناس مثلا شركات السجاد مثلا اللي بتستخدم البوليبروبيلين اللي هو له علاقه برضو مرتبط بالبترول. فدي من ناحيه سعر النفط. ولكن من ناحيه برضو ارتفاع التضخم ده معناه ايه؟ معناه ان البنوك ممكن تستفيد بصوره اكبر الفتره الجايه، لان احنا شفنا البنك المركزي الفتره اللي فاتت بيعمل تخفيض لسعر الفايده نتيجه انخفاض التضخم. لكن لو قلنا التضخم دلوقتي ممكن يرتفع عن المتوقع، بعد كده ممكن سعر الفايده ما ينخفضش بالصوره احنا كنا متوقعينها قبل كده، فبالتالي البنك المركزي يتروى في تخفيض اسعار الفايده، وده هيكون مفيد بالنسبه لطبعا قطاع البنوك. اللي ممكن يتضرر نوعا ما سلبيا الشركات بقى اللي هي القطاع المالي غير المصرفي، اللي هي كانت على امل ان الفايده هتنخفض وتستلف عشان تقدر تسلف. ولكن من ناحيه ثانيه برضو ده العكس بتاعها، بالرغم ان تكلفه الشركات اللي هي في القطاع المالي غير المصرفي ممكن ترتفع، لكن هنلاقي ان وجود التضخم او عوده التضخم مره اخرى ده ممكن يساعد الشركات ان يعرف تبيع منتجاتها زي القطاع الاستهلاكي، زي التمويل الاستهلاكي، يعني ان هو سعر المنتجات هترتفع، فبالتالي هيخلي في ديماند او طلب على المنتجات لان الاسعار ارتفعت، فبالتالي الناس مش هتقدر تشتري الاسعار العاليه ديت، فبالتالي محتاجه تمويل استهلاكي. طيب انا عايز عمرو الخص او الحاجات بقى لنا فتره بنقولها. انت كمستثمر في نوعين من المستثمرين، في مستثمر مشغول وراه حاجات كتير قوي وما عندوش وقت ان هو يقعد يذاكر الشركات، والمستثمر ده احنا بننصحه ان الجزء اللي بيستثمر فيه في الشركات يبقى عن طريق حاجه زي BMM 100 اللي هو بيستثمر في اكبر 100 شركه في البورصه المصريه، او ازيموت فرص اللي هو عنده فريق هو بيدرس الشركات ومشترك مع عمرو وحفناوي بيشوف ايه التوصيات اللي هم بيقولوها. وده كمل عادي، يعني افضل زي ما انت اقعد استثمر فيهم شهر ورا التاني ورا التالت، هتستفيد عامه من الانخفاض في الاسعار. لو انت مستثمر لا انا بحط وقت ومجهود وعايز افهم، اعتقد ده من الاوقات اللي رامبل بتبقى احنا الحمد لله محفظه رامبل الاساسيه عامله اداء اضعاف المؤشرات من بدايه السنه، وحتى مع الانخفاضات اللي حصلت النهارده وانخفاض المحفظه مع زي السوق بحوالي 4-5% من اول الشهر يعتبر فلات. واعتقد كمان لا اعتقد ان هي بتبقى فرصه ان انت اعتقد الفترات ديت انت بتبقى برضو بتتكلم كتير جدا مع ناس بتبص على ايه الشركات اللي ممكن تستفيد وايه الشركات اللي ممكن تتضرر من كده. شكرا جدا يا عمرو على النهارده. ودلوقتي هننتقل لاحمد حفناوي يقول لنا برضو من الناحيه التكنيكال او التحليل الفني هو رايه ايه. حفناوي قبل ما نقعد كنت بتقول لي ان السوق المصري هو حاجه انت بتسميها لونج اونلي، قصدك بايه بيها؟ لونج اونلي يعني ما عندناش شورت في السوق المصري، ما تقدرش تبيع حاجه لا تملكها. فبالتالي السوق ان انت بتفضل تشتري وتفضل تاكيوميليت في السوق المصري، وده الترند العامه بتاع السوق المصري. فعشان بس الناس تبقى عارفه، في سوق زي امريكا انت عندك الكوده تقول انا عايز اشتري هذا السهم، الاثنين ثلاثه املكه، انا عايز اشتري هذا السهم، انا متوقع انه ثمنه يزيد فاشتريه، او ممكن تقول لا انا اصلا مش عايز اشتري السهم ده وهو ما عندكش، انا عايز ابيعه، انا متوقع ان السهم هينزل اكتر من كده فانا ببيع حاجه لا املكها. فاحنا في السوق المصري ما عندكش الاوبشن الثاني او موجود بس ما حدش بيستخدمه قوي قوي قوي، حدش بيستخدمه خالص. عندك بس القدره انك تعمل فلوس، بس انك تشتري حاجه وثمنها يزيد. فانت كان قصدك ان الاوقات اللي بيحصل فيها تذبذبات عاليه ممكن ساعتها بتبقى فرصه انك تاخد حاجه من تحت وتطلع بيها. بالظبط. ولازم يبقى المستثمر عارف نفسه هو داخل السوق ليه، هل داخل عشان متوسط الاجل ولا قصير الاجل ولا طويل الاجل. النهارده اعتقد ان المستثمرين اللي كانوا في السوق متوسط طويل الاجل ما حصلش حاجه في السوق، لان المؤشر لا زال في طريقه صعود فوق ال 30-400، ودي فرصه شراء اكتر، وده اللي شفناه بالظبط اللي حصل في الجلسه. ممكن بس عشان نشرح للناس، لان عشان ما نكونش لخبطنا الناس، لان هو اعتقد تعريفك لمتوسط طويل الاجل مختلف عن تعريف عمرو الألفي. انت قصدك متوسط طويل الاجل ده قصدك قد ايه؟ شهور، يعني انا بتكلم في شهور. شهري. لا انا اعتقد من 3 ل6 شهور. ده هو طويل الاجل بالنسبه للتحليل التقني، لان احنا لازم برضو نكون مفرقين. التحليل الاساسي عمرو الألفي ده انت شركه قاعد معاها مقتنع بادارتها بالاساسيات وقاعد معاها. من الناحيه التقنيه طويل الاجل او متوسط ده من شهر ل6 شهور. من شهر ل6 شهور. فانت بتقول هنا ما حصلش حاجه، لان انت نقطه الدعم بالنسبه لك هي 30-400 على الاطار الشهري، فبالتالي ما حصلش حاجه. فانت امتى تبتدي تتوتر؟ لو نزلت عن 30-400 الشهري، اغلاق شهري تحت ال 30-400 ده نبتدي نقلق كمؤشر. لكن احنا في الاخر بنقول سهمك هو مؤشرك، لان شفنا الفتره اللي فاتت اسهم كتيره تفوقت على اداء المؤشر وشافت زخم شرائي جامد جدا.
اوكي، فانت الانديكيشن العام عن الماركت هو 30400 لاي جي اكس 30 بالظبط. بس انت برضو لكل شركه في برضو نقطه دعم، هو ده اللي بتبص عليها. بالظبط كده، وهو ده الدعم اللي احنا نبص عليه. فكان السوق مؤخرا كان زي ما بنقول بالانجليزي ستريتشد او مشدود، فكان لازم يحصل خبر ما او تريجر ما زي ما احنا بنقول، ان هو يخلي السوق يريح شويه عشان يجيب مومنتم جديد. واحنا زي ما بنتكلم في التكنيكال اناليسيز ان الترند از يور فريند، يعني لو السهم نازل من قبل حتى اي احداث هيكمل نزول، لو السهم طالع هيكمل طلوع. فانت شايف الترند فين؟ الترند في بعض الاسهم طالع بطريقه كبيره جدا، وبيحصل تذبذب في الطلوع. أوكي. فده هو ده اللي حصل. احنا اللي كنا بنقول، اعتقد احنا الاسبوع اللي فات شفنا مستوى جديد او من اعلى مستويات لاي جي اكس 30. ودي عاده لما بنشوف مستويات جديده بيحصل فيها حالات تذبذب. حفناوي، في حاجه تانية برضو كنت بتقولها لي قبل الحلقه، هو حته المارجن، ان السوق عامه ناس كتير قوي بيبقوا مستلفين فلوس عشان يشتروا. ايه الحته دي؟ مستثمرين كتير جدا اللي هم قصير الاجل واخدين هامش عالي جدا في السوق. شفناه مؤخرا ان انا حاطط 1000 جنيه بستلف من الشركه الوساطه اللي انا بتريد عليها 1000 جنيه، فبالتالي لما السوق بيطلع 10% انا بطلع 20%، بس في النزول لما السوق بينزل 10% انا بكون نازل 20%. فمتوقع النهارده كان اكيد حصل مارجن كول، ان هو الاسهم نزلت بعنف لانها ابتدت بدايه بنزول عنيف. دي كانت تصفيه هوامش. يعني ايه تصفيه هوامش؟ السهم نزل فبيجي لك مكالمه يقول لك انت لازم تزود فلوس دلوقتي او بيع السهم، لان في الاخر شركات الوساطه كل اللي يهمها فلوسها هي، مش فلوس المستثمر. فده اللي شفناه اول الجلسه، الضربه العنيفه، تصفيه هامش. متوقع ان حاله التذبذب دي هتقعد يوم او اتنين، وهنشوف الاسهم او السوق ابتدى يريكفر تاني لاعلى. طبعا ده على امل ان ما يحصلش فيه تصاعد اكتر في اللي بيحصل حوالينا. يعني انا بتكلم من وجهه نظر فنيه، احنا بنميوت الاخبار بس شايفين الجراف عامل ايه. طالما فوق المؤشر فوق ال 30400 احنا تمام، مفيش اي مشكله. اوكي، طيب انا اعتقد اعتقد اللي عمرو قاله وحفناوي قالوا، انت لو مش مستثمر، يعني انت لو مستثمر متوسط طويل الاجل بالنسبه للتكنيكال، لو انت متوسط بالنسبه للتكنيكال، لو انت متوسط او مستثمر باصص على الشركات، ممكن تكون دي فرصه كويسه ان انت تبص على شركات نزلت اكتر ما هي موجوده، او شركات بالعكس الترند بتاعها دلوقتي لا زال في مرحله صعود وحاله تذبذب في الصعود. برضو زي ما قلنا، لو عايز تفهم اكتر وتبص بقى على شركات اكتر والكلام ده كله، فرامبل بيدي لك التحليل الفني والتحليل الاساسي. شكرا حفناوي، واتمنى ان احنا النهارده نكون ساعدناك وتكون اقل توتر من اللي بيحصل حوالينا، وتكون عندك القدره ان انت تاخد القرار اللي يناسبك. شكرا.